السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح أراويكم طريقة عمل الوردة بتزيينة الكيك. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا أني اليوم راح أستخدم التزيينة الجاهزة وهي الكريم شانتيه. تقدرون أنتوا أيضا تحضرون الكريمة بنفسكم. وأستخدم هذا القالب الخاص بعمل وردة، ورقم القالب هو 2D. أميل إيدي بهاي الطريقة وأحركها بهذا الشكل. طبعا هاي الوردات اللي سويناها نقدر نخليها بالمجمدة أو الفريزر إلى أن تجمد ونستخدمها بعدين بتزيين الكيك. بنفس الطريقة راح أزين هذا الكب كيك اللي عندي. بهاي الطريقة نقدر نسوي وردة من تزيينة الكيك، ونقدر نستخدمها بتزيين الكيك أو الكب كيك. إن شاء الله تكونون استفدتوا من هاي الطريقة. لا تنسوني من صالح دعائكم، وألف عافية.